السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم متابعينا أحباب أثاث ثقة، عشاق محل أثاث ثقة، ومتابعينه على اليوتيوب وعلى الفيسبوك وعلى الانستغرام. واش راكم خوتنا؟ ان شاء الله راكم لاباس. اليوم يا خوتي حبيت نبشركم بهذا la chambre à coucher اللي على بالي، صدقوني على بالي تحبوا حاجة في ال simple، وهذا la chambre راح تعجبكم بزاف. كالعادة لون ابيض ومن صنع محلات اثاث ثقة. هاد la chambre خاوتنا عندها même pas 2 jours من اللي خرجت من l'atelier، راكم تشوفوا فيها الان. كيما راكم تلاحظوا le lit تاعها بزاف هايل، les deux tables de nuit، وراح تلاحظوا فيها التناسق وراح تلاحظوا فيها الروعة. صدقني même اذا ماكش حاب تشري chambre à coucher راح يعجبك هذا la vidéo. خوتي ما تنساوش الاعجاب في هذا الفيديو. كالعادة على بالي المتابعين الاوفياء تاعنا قبل ما يشوفوا الفيديو يديروا j'aime، الله يبارك. شوفوا la garde-robe تاعها شحال هايلة، surtout la coiffeuse، كل حاجة فيها متناسقه ما شاء الله. زيدوا شوفوها نظره عامة، بعدها نبداو في الشرح تاعها حاجة بحاجة. ما نسموه شرح، نسموه بلي رانا رايحين نتمتعوا مع بعض. صدقوني هاد la chambre بزاف شابه، même خرجت شابه بزاف هذا البلاصة. كيما راكم تلاحظوا عندكم la garde-robe تاعها. نبداو كالعادة ب la garde-robe. La garde-robe تاعها فيها 2 متر 50، 2 مترات و50، 2 مترات و50 من الفوق للفوق. لو تلاحظوا معايا انها راهي خارجه من هذا الجوايه، فيها 2 متر 50 هكذا. كالعادة 3 portes coulissantes، ثلاث ابواب منزلقه. من تحت عندكم فيها ال LED، هنا من الاسفل عندكم فيها deux tiroirs toujours بال rail glissante. محل اثاث ثقة الخدمة تاعو كالعادة toujours بال rail glissante، خدمة ما شاء الله، يفتح facilement وينغلق ثاني facilement. مخدومة en bois rouge بالخشب الاحمر. الباب تاع الوسط بزاف شابه، شوفوا التصميم تاعها. للتوضيح فقط، هذه راهي صناعة بلادنا وصناعة محل اثاث ثقه. تقدروا تقولوا بلي هذا ذوقكم رانا نطبقوا فيه الحمد لله. مخدومة بال blanc وفيها مكاسيه بال doré. هذا خوتنا راهو LED ب la couleur jaune. شوفوا surtout هذا التصميم اللي هنا ما شاء الله. هذا خوتنا راهو زجاج ب la couleur bronze، وعندكم فيها هذا le motif اللي في الباب الايسر والباب الايمن. ثاني كي نقربوا راح نلاحظوا la couleur blanc بال doré. هاد la chambre modèle La Reine 2 راهي معروفة في محل اثاث ثقه، وهذه المرة خرجت très bien finie الحمد لله. هاد la chambre كل ما نخدموها ما تقعدش، راهي عاودت ولات وحبيت انا نبشركم بها. ما تنساوش الاعجاب والنشر لاكبر تقدير. هكذا خوتنا شوفوا من الاعلى عندكم فيها trois spots ب le LED jaune، هكذا تعطي un bon reflet على la garde-robe باش ترجعها وكانها في la couleur beige. الناس تحب la couleur beige، ها la chambre تاعكم، صدقوني ها la chambre تاعكم. Même هذا le motif اللي راهو au milieu هنا راهو مخدوم بال doré كيما راكم تشوفوا. chambre ملكية ما شاء الله. نشوفوا خوتنا المحتوى الداخلي تاعها. من الداخل عندكم هذا le motif اللي نقدروا même نستعملوه comme poignée، سما نشدو منه. كيما راكم تلاحظوا اول حاجة هي ال rail تاعها اللي خفيفة الله يبارك. على اليمين عندكم فيها ربعة les étagères plus le bas، يولوا خمس طبقات، finie من الداخل ومن برا. للتوضيح فقط، هاد la chambre سهلة بزاف في المونتاج تاعها، très facile، مدروسة ما شاء الله، والخدمة en bois rouge، ما تخافش ديبلاسيها ولا ديبلاسيها facilement. نزيدو نشوفو الباب الاوسط تاعها. الباب الاوسط عندكم فيه étagère plus espace pour tringle. كيما راكم تلاحظوا هنا عندك l'étagère اللي ثاني toujours فيها le chant لهنا خاوتنا، ما تخافش تقيس يدك ولا. وعندك هنا espace pour tringle. نزيدو نشوفو الباب الايسر تاعها واش فيه. على اليسار عندكم فيها ايضا ربعة les étagères، quatre étagères plus le bas تاعها يولو خمس طبقات. حاليا شفنا الشكل الخارجي، شفنا المحتوى الداخلي، شفنا les dimensions تاعها، les dimensions تاع les appartements، تاع فيلا. سما درنا لكم حاجة حل وسط. بالنسبة للقسمه، عندكم les étagères، عندكم les tiroirs، عندكم espace pour tringle، ما شاء الله. للتصميم الخارجي عندكم ال LED، عندكم يعني ما شاء الله. هاد la chambre، وخاصة انها في اللون الابيض، قليل وين تصيب une chambre في la couleur blanche بهذا la finition، خدمة في la gamme. وما زال تشوفوا ثاني le prix تاعها اللي راح يعجبكم بزاف بزاف بزاف. خاوتنا، بعد ما شفنا la garde-robe، نروحو نشوفوا le lit. السرير تاعها كيما راكم تلاحظوا فيه مخدوم capitonné بال anti-tache في la couleur beige، في البيج، خدمة متقونه. هذا كامل خوتي راه بال anti-tache، ما تخافوش منه يشد حتى حاجة parce que يتنيطوايا facilement. عندكم فيه هاد les motifs اللي هنايا على شكل مقروطه كما راكم تلاحظوا، وفيه هاد les boutons اللي عطاو له لمسه هايلة وما شاء الله. وعندكم فيها ثاني le LED في الوسط. هذا خوتنا راهو LED، في النظرة الليلية راح يعطي لمسه هايلة بزاف. le lit تاعها، بعد ما شفنا la tête de lit اللي قد ما نشرحها قد ما قليل. même لو تلاحظوا معايا، تشوفوا هاد les motifs، هاد les motifs خاوتنا اللي راهم blanc بال doré، نشاهدوهم في les tables de nuit، نشاهدوهم في la coiffeuse، ونشاهدوهم في la garde-robe. سما كاين نسبه كبيرة تاع التناسق. نرجعوا les dimensions تاع le lit: فيه 1 متر 60 على 1 متر 90، عالي على الارض و capitonné ثاني، les côtés تاعو كامل بال anti-tache. بعد ما شفنا le lit تاعها اللي بزاف هايل، نروحو نشوفو les deux tables de nuit. les deux tables de nuit خاوتنا كيما راكم تلاحظوا فيهم خدمتهم ما شاء الله، فيهم des appliques اللي يشعلوا بال LED jaune هكذا خاوتنا. فيهم ثاني هذا le motif اللي راهو blanc بال doré. ان شاء الله كيما راكم تستمتعوا معنا في هذا الفيديو، لانه هذا la chambre حقا حقا تحفة وما شاء الله، ومن صناعة تاع بلادنا، صناعة جزائرية. شوفوا الاخر، عفوا، le tiroir تاعها ثاني بال rail glissante ويقدر يرفد ما شاء الله و très propre خاوتي، خدمة تاعو هايلة بزاف بزاف. même la face tiroir بزاف شابه خاوتي، فيها le blanc بال doré و les boutons خرجوا شابين بزاف معاها بال doré. تقدروا même ديروهم d'autres couleurs على حساب الطالب تاعكم. عندكم ثاني هنايا القاعدة تاعها مخدومة ب le faux marbre، هذا راهو faux marbre. دائما الحمد لله هذه الفكرة تاع محل اثاث ثقة نجحت بالنسبة le faux marbre، كونه ما يتكسرش، كونه ايضا خفيف على المراة الجزائريه، تقدر déplacer facilement. بالنسبة ل LED لاكو تشاهدوا فيه، عفوا، في table de nuit، نقدروا نستغناو بصفة تامة على les veilleuses هكذا احبابنا، ما شاء الله تحفة. كي تشوف برك هذا l'ensemble تاع le lit plus les deux tables de nuit ما شاء الله. نزيدو نروحو خاوتنا la coiffeuse تاعها. la coiffeuse هذه نخليكم نتوما تعبروا عليها، très simple، عالية على الارض كالعادة، فيها هذا le motif اللي خرج بزاف متناسق مع les tiroirs. شوفوا الحسبة تاع les tiroirs تلاقاو كامل وشكلوا هذا le motif، خدمة هايلة. في الوسط عندكم ثاني هذا le motif اللي شاهدناه نوعا ما في les deux tables de nuit، في la face tiroir تاع les deux tables de nuit، وشاهدناه ثاني في الوسط تاع le lit، تاع la tête de lit. خدمة هايلة، خدمة ما شاء الله، ومن صناعة بلادنا، ونفتخروا بهذا الخدمة تاع بلادنا. عندكم المراية تاعها، المراية تاعها les côtés تاعها ب la couleur bronze، وفي الوسط فضلنا انه نديرها لكم في la couleur réelle، سما هكذا تشوف روحك على طبيعتك، هكذا باش المراة تشوف روحها en cas تكون تماكي ولا تشوف روحها في الطبيعة تاعها. من الاعلى باش يكون كاين تناسق مع la tête de lit، درنا هذا le capitonnage اللي toujours في ال anti-tache. و l'encadrement تاعها كامل راهو blanc بال doré. شوفوا ال capitonnage هذا في الاعلى، وشوفوا le capitonnage ثاني في الاعلى تاع la tête de lit. هكذا خوتي. بالنسبة للقاعدة تاعها ثاني ب le faux marbre، راهي بال faux marbre خوتنا. فيها trois tiroirs، ثلاثة les tiroirs، toujours بال rail glissante. هاي ليكم rail glissante، مهني من ناحية السهولة تاع فتح le tiroir. الحاجة اللي عجبتني في هذا la coiffeuse عفوا هي هذا le motif، يتشكل tiroir مع tiroir، تشكل هذا le motif. La chambre modèle La Reine 2. على بالي خوتي le prix راهو يهمكم مثل la qualité. الحمد لله يا ربي، هاد la chambre La Reine 2 راهي بسعر ما شاء الله، سعر هايل هايل هايل، بسومة تاع 14 مليون و800، 14 مليون 800، بالنقل والتركيب ل 48 ولايه. سوما ما شاء الله، une chambre في la gamme و solide و en bois rouge، بالخشب الاحمر، وعندكم فيها ايضا le service après-vente. الحمد لله هو اللي راهو منجح محل اثاث الثقه. خوتنا ما تنساوش الاعجاب والنشر، وما ننساوش ثاني le pack promotion اللي فيه sommier coffré، matelas D 30، porte-manteau، ال pouf وزوج مخايد ومسند بسعر 3 ملايين ونص برك. هذا le pack راهو l'affaire تاع l'affaire. اذا تحب matelas moins cher اللي هي matelas D 25، عندنا le pack D 25 ثاني اللي فيه sommier coffré، matelas D 25، porte-manteau، pouf وزوج مخايد ومسند بسعر 3 ملايين. تسمى بلاص ما تدي D 30 تدي la D 25. هكذا خوتنا، نشكركم على متابعة هذا الفيديو. ما تنساوش الاعجاب بقدر ما عجبتكم هذا chambre à coucher، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.